نيهاو أصدقائي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم أمين الدراسة في الصين، وجينا عاوتاني مرة أخرى فيديو جديد على الدراسة في الصين بالطبع. المهم بزاف ديال الأصدقاء، وكيف ما كتعرفوا أنا راه ديجا قريت في لاشين، دونك بلا ما نعاود نقول لكم قريت الماستر والدكتوراه وخدمت في لاشين. المهم دوزت واحد التجربة ديال 7 سنوات في الشينوا، وفي هاد الفيديوهات كنبارطاجيو معكم ليكسبيريونس ديالنا، التجارب اللي دوزنا، واللي باقي ما شافش الفيديوهات اللي دازو سواء مثلا على الوراق اللي بغى يقرا في الشينوا، على المعادله اللي قرا في الشينوا وبغى يدير المعادله كيفاش يدير ليها، ماشي بلايص كنت زرتهم في الشينوا، مثلا واحد البلاصه سميتها تشينهاي اكبر مسجد في الشينوا. دونك دخلوا الفيديوهات اللي قبل تفرجوا، ونبداو فيديو جديد على موضوع اللغه الصينيه. بزاف ديال الاصدقاء حيت كيعرفوني ديجا قريت في الشينوا كيسولوني واحد السؤال: واش اللغه الصينيه سهله ولا صعيبه؟ المهم في هذه الحلقه حاولوا تفرجوا حتى الاخر باش نجاوب لكم على هذا السؤال. شنو هي بعدا اللغه الصينيه؟ اللغه الصينيه كيف ما كتعرفوا هي اللغه ديال الشينوا، لغه مختلفه بطبيعه الحال، فيها غير الرموز، ما فيهاش الحروف. دونك فيها تقريبا اكثر من 60,000 رمز. ثقافه عامه على اللغه الصينيه. واحد المعلومه اخرى في الصين، شناوا راه هما كيتعلموا اللغه الصينيه لانه ما عندهم اللهجات، ما عندهمش بحال نقولوا العربيه مع الدارجه مثلا. حنا كنهضروا بالدارجه، ولكن باش العرب يهضروا بيناتهم كيهضروا باللغه العربيه. دونك راه حتى في الشينوا عندهم واحد اللغه سميتها الماندارين اللي هي اللغه الصينيه، وبيناتهم مثلا واحد المدينه مثلا كنت فيها سميتها تشانشا كيهضروا باللغه المحليه ديالهم، ماشي لغه صينيه 100% ديال اللوكال. دونك كيف ما قلنا اللغه الصينيه فيها اكثر من 60,000 رمز. اللغه الصينيه ما فيهاش لي زالفابي، يعني ما فيهاش الحروف. مثلا الا خدينا الكلمه ديال طوموبيل، سياره باللغه الصينيه كتعني تش، كلمه واحده، رمز واحد. دونك ما فيهاش سين ياء الف راء تا. دونك شي شويه مختلفه على اللغه العربيه ولا اللغات الاخرين عامه اللي فيهم لي زالفابي بحال اللونجلي والفرنسي مثلا. وكل رمز راه كلمه، دونك كل رمز عنده معنى. قلنا تش كتعني سياره، دونك رمز واحد. النقطه السلبيه في هذه القضيه هو انه خاصك تحفظ بزاف ديال الرموز باش تولي تهضر باللغه الصينيه. ولكن كاين واحد النقطه ايجابيه اخرى، هي ان اللغه الصينيه ما فيهاش الصرف والتحويل. مثلا خدينا الكلمه ديال كياكل تشو، المهم قريبه لهذيك تشو المهم مختلفين شي شويه. كنقولوا كليت في الشينوا كيقولوا كاين غير رمز واحد الفعل ديال اكل، ولكن في العربيه مثلا كنقولوا اكل ياكلوا كل. دونك فيها بزاف ديال التصاريف. اللغه الصينيه لغه ديال النغمات. شنو كتعني اللغه ديال النغمات؟ يعني كل كلمه ولا كل رمز عنده واحد النطق معين. مثلا خدينا الكلمه ديال ماشي هي دونك راه كاينين جوج ديال النغمات مختلفين. ولكن هذه القضيه ديال النغمات راه كاينه في بزاف ديال اللغات الاسيويه، التايلانديه راه هي في هذه القضيه. الا خدينا مثلا الكلمه ديال كيبيع وكيشري، الكلمه ديال كيشري انا كنشري يعني كنقولوا ماي المهم طالع هابط طالع. المهم تنبدا نشرح لكم هذه القضيه ديال كتسمى التونز النغمات. وكاينه كلمه ديال ماي هي كيبيع. دونك اذا لاحظتوا بالنسبه لكم نتوما راه الكلمات راه بحال، ولكن بالنسبه للشناوه راه جوج كلمات مختلفين، وحده كتعني كيشري وحده كتعني كيبيع. دونك بحال اللي قلنا في اللغه الصينيه كاين اكثر من 60,000 رمز. والصيني يعني واحد مواطن عادي شينوي نورمال كيتعلم اكثر من تقريبا كيوصل حتى لهذيك 10,000 رمز، راه كافيه ليه باش يعيش يعني ديك الحياه ديالو العاديه. بالنسبه للطلبه الاجانب في الشينوا شحال خصهم يعرفوا من كلمه؟ خصهم يعرفوا اكثر من 3000 كلمه. هذه الا بغاو زعما يكومونيكيو مزيان. بيان سور في التعلم ديال اللغه الصينيه كاين لي نيفو، كاين الاتش اس كا كيتسمى اتش اس كا 1، اتش اس كا 2، اتش اس كا 3، 4، 5، 6. كل نيفو عنده واحد العدد معين ديال الحروف ديال الرموز. دونك مثلا اتش اس كا 1 خاصك تعرف حتى لهذيك 100 كلمه تقريبا، اتش اس كا 2 3 حتى لهذيك 300 كلمه وانت غادي طالع. دونك هذا بالنسبه للغه الصينيه. كيف ما كتعرفوا دونك قلنا اللغه الصينيه راها رموز، وكل رمز كيعني كلمه معينه. ولكن حنا كاجانب كيفاش غادي نتعلموا هذه اللغه الصينيه؟ بما ان كل كلمه رمز. مثلا غناخذوا هذا الرمز هذا، كيف ما كتشوفوا هنا كاين هذا الرمز هذا الرمز هذا بلا هذه الكتابه كيعني وي. شنو هو كيعرفوا يقراوه بلا هذا. ولكن جا واحد العالم سميتو جو يوغوان الله يجازيه بخير اخترع لنا واحد الحاجه سميتها البينين. شنو هذا البينين؟ يعني نقدروا نقولوا هي الكتابه باللونجلي ديال اللغه الصينيه. يعني كل حرف عنده واحد الكتابه ديالو باللاتينيه. باش هذه الكلمه هذه الكتابه ديالها باللاتينيه هي وي. دونك حنايا كاجانب ملي كيبغيو نتعلموا اللغه الصينيه كنتعلموا اول حاجه هما هادو، ومن بعد كنعرفوا راه هذه راه كتعني هي هذه. هذا اللي اخترع لنا هذا البينين اخترعها لانه ما يمكنش غادي نجيبوا كلافيي، حيت هذا هو السؤال اللي كيطرحوه بزاف: واش غنديروا كلافيي فيه 60,000 رمز؟
ما يمكنش. دونك شنو دار لينا هذا السيد؟ اختار لينا اللي كتسموها البينين، والبينين هي الكتابه اللاتينيه كتعتمد غير على 26 الفابي ديال اللونجلي. دونك في الكيبورد راه كنخدموا غير الكيبورد العاديه يعني كلافي العاديه، وكنكتبوا الرموز، كنكتبوا الكتابه البينين وكتعطينا هذاك الرمز. مثلا كتبنا تش سي اش او، الا كتبنا سي اش او كيعطيونا بزاف ديال الرموز ديال سي اش او، منها كنختاروا الكلمه ديال الطوموبيل مثلا. حاجه اخرى خاصكم ربما غادي تشوفوا الا مشيتوا لجوجل ملي كتبغي ديروا جوجل ترانسليت مثلا من اللونجلي الشينويه كتلقاو تشاينيز سامبليفي وكاينه تشاينيز تراديسيونيل. شنو الفرق بيناتهم؟ بيان سور شنو شحال هذه كانوا كيديروا غير تشاينيز تراديسيونيل، واحد الكتابه ديالهم التقليديه كانت صعيبه، اجانب صعيب يتعلموها. جا واحد العالم ديالهم واحد اخر ودار لينا هاد الشينويه كتسمى شينويه سامبليفي، وهي اللي كيتعلموا الاجانب، وهي اللي كتسمى الموندارين. بحال اللي قلت لكم باش كتعرف النيفو ديالك في اللغه الصينيه كاين واحد التيست كيتسمى الاتش اس كي. دابا واحد السؤال مهم وهو اللي كيسولونا عليه بزاف الناس، شحال خاصني؟ دونك السؤال الاول، واش اللغه الصينيه سهله ولا صعيبه؟ كيف ما شرحت لكم راه ما سهله ما صعيبه، دونك كتبغي غير الوقت شي شويه. وراه من التجربه ديالي عام، وهذا هو السؤال الثاني اللي كيسولون عليه، شحال خصك ديال الوقت باش تعلم اللغه الصينيه؟ دونك عام راه كافي الا كنتي بيان سور في الشينوا. الا كنتي في الشينوا من التجربه ديالي انايا كنا فيما كنتعلموا شي حاجه، مثلا تعلمت شنو سميتك شنو كندير، غير كنتعلمها في الدرس، كنخرج لبرا كنتلاقى مع اي شينوي كنبدا نقول ليه واتس يور نيم، المهم بالشينويه بيان سور ني جاو شما مينز، هو كيجاوبني كاينه واحد نايس تو ميت يو رين شيني خينغاو شين، كتبدا تطبق هذيك الشينويه اللي تعلمتي. السؤال واحد اخر كيسولونا، دابا انا بغيت نقرا بالشينويه، شنو هو النيفو اللي خصني نكون واصل ليه؟ دونك النيفو اللي خصك تكون واصل ليه باش تقرا بالشينويه هو الاتش اس كا 4. حاليا هو الاتش اس كا 4. دونك خصك دير الاتش اس كا 1 2 3 4. اتش اس كا 4 راه غير النيفو موين، راه ماشي النيفو الطالع. النيفو العالي راه هو الاتش اس كا 6. دونك الا تعلمتي وصلتي الاتش اس كا 4 دونك راه عندك لي زوتي الكافيين ولا الحروف الكافيين باش تقرا باللغه الصينيه. وبيان سور وانت كتقرا باللغه الصينيه راه كتزيد اللغه الصينيه ديالك كطور. غير باش نعطيكم هذاك الشيء بالضبط، بالنسبه للاتش اس كا 1 خاصك توصل ل 150 رمز، فيه افعال وفيه اسماء. بالنسبه للاتش اس كا 2 يعني 150 ضربه في 2 غتعطيك خاصك توصل 300 حرف. بالنسبه للاتش اس كا 3 خاصك تكون واصل 600 حرف رمز. وبالنسبه للاتش اس كا 4 خاصك تكون واصل 1200 رمز. 1200 رمز راه كافيه تقدر تعلمها في عام. اللي كيقرا مزيان راه بيان سور ممكن يوصل في عام يوصل اتش اس كا 5، لما لا اتش اس كا 6. بالنسبه اللي كيقرا اللغه الصينيه في الصين كيفاش كيقراوها؟ غالبا كيكونوا عندكم 4 ديال المواد، كتكون الغرامير، كتكون الرايتين، كتكون الكونفرساسيون، وكتكون ليسنين، وكتكون واحد الماده اخرى زايده ديال كولتور شينواز. المهم بالنسبه للغرامير بيان سور قلت لكم اللغه الصينيه راه ما فيهاش صرف وتحويل، دونك لا غرامير راه ساهل. الرايتين كتعلم الكتابه، كونفرساسيون بيان سور كتعلم داكشي اللي قريتي، واللي سنين بيان سور لانه اهم حاجه في اللغه الصينيه هو يكون عندك النطق مزيان. دونك اللي غيقول لك ماي ماشي هو اللي غيقول لك ماي، دونك هذه حاجه مهمه. هذا واحد الكتاب اللي كيقراو فيه نيت، هنا كتعلم، هذا هو الطابلو، هذا هو اللغه الصينيه. دونك هذا هو الملخص ديال اللغه الصينيه. شنو داروا الشناوه؟ كل كاركتير قلنا عنده واحد البينين ديالو، وكل بينين كيتكتب بواحد الطريقه، فيه كيتسماو لي زينيسيال الحرف الاول، ولي فينو بحال بغيت تقولوا لي كونسون ولي فويل. المهم هذا كتاب ربما الناس اللي باغيين غير ثقافه عامه يعرفوا شنو كاين. سينو راه ملي كتبداو تقراو اللغه الصينيه راه كيقريوكم من الاول، زعما في الشينوا الجامعه كتبدا معكم زيرو من الاول، من النطق من البينيين حتى كتوليو تعرفوا كل بينيين الكاركتير ديالو. وبيان سور كل بينيين راه ما عندوش غير كاركتير واحد، يقدر يكون واحد النطق عنده بزاف ديال الكاركتير، ولكن الكونتكست ديال هذيك الكلمه هو اللي كيقول لك المعنى ديال هذيك الكلمه اللي ذكرات لك انت غير سمعتيها. بحال اللي قلت لكم الاول ديال الحلقه الشينويه راه فيها 60000 رمز، راه كلهم مجموعين هنايا. وبيان سور دوك الرموز راه كيتزادوا كل ما كانت شي كلمه جديده، مثلا بيتكوين ولا شي حاجه كيتزاد رمز جديد. وهذا هو الديكسيونير اللي كنا كنقراو فيه في الشينوا. هذا راه فيه 60000 كلمه. المهم اخر نقطه باش نختموا هذا الفيديو، اللي بغى يتعلم اللغه الصينيه دونك راه ماشي صعيبه وماشي سهله بيان سور. ولا كنتي في الشينوا نعطيكم واحد لاستيوس كيفاش كنا كنتعلموا حنا اللغه الصينيه. كناخذوا هاد الوراق هادو تسموا لي بوستيت ياك، كنت كنكتب فيهم الكلمه، مثلا باب نكتب باب الرمز ديالو باللغه الصينيه، وكنكتب الكلمه ديالو بالبينين. كنشد هذيك الورقه كنلصقها على الباب. التلفازه كذلك كنكتب التلفازه الكلمه باللغه الصينيه والكلمه بيان سور بالبينين، كنشدها كنلصق على التلفازه. طواليت الباب ديال الطواليت، اي حاجه عندي كنت كنلصق فيها هذوك الوراق باش فيما كندور في البيت فين كنت ساكن في الدورطوار
كيبان ليا كنحفظ هذوك الكلمات اللي حداها كتاب، كنلصق عليه كلمه ديال الكتاب. فوالا هادشي اللي كاين. دونك اليوم بارطاجينا معكم فيديو على واش اللغه الصينيه سهله ولا صعيبه. بيان سور كل واحد والعقل ديالو. ملي قلت لكم العام راه كافي، راه بيان سور كاين اللي عام راه ما يكفيهش، ولكن كشخص عادي عام راه كافي باش تعلم اللغه الصينيه. بيان سور الا كنتي في الصين. دونك هادشي اللي كاين في الحلقه ديال اليوم. بحال اللي قلت لكم في الاول، دخلوا تفرجوا في الفيديوهات اللي قبل، راه غادي يفيدوكم، وبارطاجيوهم مع الاصدقاء ديالكم. وما تنساوش استفدتي من المعلومه، دير لايك سبسكرايب وزايجيان.